اهلا وسهلا غاليات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديدة على قناتي وقناتكم يوميات واقتصاد مع امل. اليوم البنات جيت باش نتقاسم معاكم الطريقة اللي انا كنخدم بها باش كنقسم الرواتب ديالنا اولا المداخل ديالنا، اشنو هما الحوايج اللي تنحط، كيفاش كل حاجة كيفاش كنحطها بلاصتها. ارتأيت البنات انني ندير لكم هذا الشيء في طابلو هكا بالوان هكا باش اللي بغات تسكرينيه ويبقى عندها في التليفون ديالها يكون واضح. كتجيني هاد الطريقة احسن من انني نكتب لكم في الدفتر اولا في كتاب، هاد الطريقة احسن. Voilà donc البنات غادي نبدا لكم اول حاجة اللي هما المداخل ديالنا. بالنسبة للمداخل ديالنا فاحنا البنات كما قلت لكم الزوج ديالي موظف، انا موظفة، فالزوج ال salaire ديالو 11000 درهم، انا 8000 درهم، وعندنا 600 درهم اللي كتجي ديال la CNSS ديال البنيات. الناس اللي في la CNSS راهم عارفين هاد القضية هادي. donc الا جمعنا هاد المداخل كتعطينا 19000 درهم و600. بالنسبة للثوابت فاحنا البنات الطريطه اللي كنخلصوا في الدار ديالنا هو 3800 درهم، الكريدي ديال الطوموبيل 2500 درهم. بالنسبة للناس اللي غادي يقولوا لي الربا حرام، انا متفقه معاكم، غير هو الوقت اللي حنا خدينا فيه هاد les crédits كنا مازال ما واصلينش لهاد الدرجة ديال الوعي اللي وصلنا ليها دابا. بالنسبة لهذا ديال الطوموبيل فما بقالوش بزاف، donc قريب نكملوه. وبالنسبة ديال الدار فانا غادي نتقاسم معاكم شنو الخطة اللي حنا دايرينها ان شاء الله باش نكملوا هذا الشيء بشوية بشوية. بالنسبة la fibre البنات اولا انترنت فاحنا تنخلصوا فيها 250 درهم، l'abonnement ديال الزوج ديالي 100 درهم، ديالي انا 50 درهم. انا البنات دايرة هذا ديال 50 درهم لحقاش انا خدامه من الدار كيف ما كنقول لكم، اغلبية هذا دايرة انا غير على قبل المكالمات مع الوالدين ديالي مع الزوج ديالي، و انترنت الا كنت على برا واحتاجيتها. بالنسبة les frais ديال ال syndic فاحنا كنخلصوا فيهم 300 درهم في العمارة اللي حنا ساكنين فيها. الماء الضو pardon كنحط فيه 300 درهم والماء 100 درهم. هادو البنات ماشي دائما كنوصل لهاد المبلغ هاد المبالغ، ولكن كنفضل انني نحط بالزايد، ولا بقات شي حاجة فانا اللي بقات كتجمع وكتحط في واحد الصنيديقه. بالنسبة لل total اللي عندنا في الثوابت ديالنا هو 7400 درهم. بالنسبة للبنات المصروف ديال المطبخ فاحنا حاطين فيه 3000 درهم، عندنا الهري 1000 درهم. واخا بيني وبينكم البنات انا اغلبية كنتقدى من اتقداو، ما كنتقداش من بلاصة اخرى، كيجيوني فيه الاثمنه رخاصين و كنلقى فيه داكشي اللي انا كنبغي، donc عندكم فيه le choix والاثمنه مزيانين. بالنسبة للحوم فانا كنحط فيها 500 درهم، الخضر والفواكه 700 درهم، الحانوت كنحط فيه 300 درهم، البوطه بما ان عندي بوطه ديال ال chauffe-eau وبوطه ديال الطياب donc كنحط 100 درهم. ماشي دائما البنات كيكون عندي جوج بوطات في الشهر، ولكن كنحط 100 درهم ديال البوطات. بالنسبة للعطريه والبيض كنحط فيهم 100 درهم، و les couches ديال بنتي الصغيرة اللي عندها 4 شهور 300 درهم. فانا فاش كنمشي لاتقدى البنات هاد المرة هادي ان شاء الله فاش نمشي نتقدى غادي نتشارك معكم الاثمنه. كناخد les couches بالجملة تماك، انا كندير لبنتي la marque ديال كالان، فاش تماك الا خديتي ابتداء من 3 ديال الباكيات كيتحسب لك الثمن ديال الجملة. Voilà عندنا هنا ال total ديالو هو 3000 درهم. بالنسبة l'épargne اولا التوفير فاحنا البنات كنحطوا 3000 درهم. كما قلت لكم البنات حنا كنحاولوا ان يعني بالنسبة للطوموبيل ما بقى لهاش بزاف وغادي تسالي، donc هاد الفلوس اللي حنا كنجمعوا فيهم دابا حاليا بغينا نقصوا علينا يعني نقصوا علينا الفلوس ديال الكريدي ديال الدار. Donc عندنا البنات 3000 درهم كنحطوها في الشهر، عيد الاضحى كنحطوا ليه 500 درهم. هاد عيد الاضحى البنات فهي على قبال الحولي، يعني كنحطوها على قبال الاضحية. بالنسبة للتقضيه ديالها فاحنا في الخدمة عندنا في رمضان كيكونوا عندنا des primes وكيكونوا عندنا des bons d'achat. بالنسبة la prime ديال العيد الكبير كتكون فيها للزوج ديالي 1000 درهم، وفي الشركة اللي انا فيها كيعطيونا 800 درهم، وكيعطيونا des bons d'achat راجلي 1000 درهم، و les bons d'achat حنا في الخدمة 500 درهم. يعني حنا هاد 500 درهم اللي كنحطوها البنات كنحطوها على قبل الاضحية، و la prime اللي كتكون عندنا ديال عيد الاضحى مع les bons d'achat هما باش كنتقداو داكشي اللي كيخصنا ديال العيد الكبير. بالنسبة لرمضان كنحط فيه 150 درهم. l'assurance ديال الطوموبيل كنحطوا ليها 350 درهم، لحقاش l'assurance اللي عندنا حنا دايرة 4200 درهم. بالنسبة للضريبه ديال الطوموبيل la vignette كنحطوا ليها 1500 درهم اللي هي 125 درهم في الشهر. la rentrée scolaire بالنسبة للدخول المدرسي، يعني انا البنت ديالي مازال ما تتقراش، ولكن غادي تبدا ان شاء الله هاد العام. منين سولنا يعني على les frais d'inscription جاتنا 2700 درهم، donc ارتئينا اننا نحطو 225 درهم في الشهر. donc نحطو 225 درهم. هادشي البنات كنقول لكم ابتداء من العام الماجي، يعني ماشي هاد العام، هذا هو le montant اللي غادي نبداو نحطو. بالنسبة لهاد العام فاحنا غادي نهزو من التوفير ديالنا باش نقدروا نقيدوها هاد العام. بالنسبة للملابس فاحنا دايرين 500 درهم. منين كنخرجوا donc اللي عجباتو شي حاجة مثلا كياخدها او لا، صراحة حنا ما دايرينش هذيك القضية ديال كل شهر ياخدها واحد. كنخرجوا اللي بانت ليه مثلا شي حاجة كتعجبو فهو كياخدها. بالنسبة للسفر فاحنا البنات دايرين ليه 500 درهم في الشهر، كيعطينا un total ديال 5350 درهم. هادو هما الحوايج اللي تنحطوهم. alors بالنسبة للبنات للصحة فاحنا حاطين ليها 300 درهم في الشهر. بالنسبة للطوارئ حاطين 500 درهم في الشهر، مع العلم ان هاد الطوارئ ما كنوقفوش عليهم بزاف الصراحة، واغلبيه هاد الطوارئ غير الا كانت شي حاجة هكا، شي حاجة خسرات في الطوموبيل، vidange، شي حاجة هكا في الدار، خاصة في الدار، او لا خسرت لنا شي حاجة مثلا. مع العلم ان الدار باقا يعني جديدة ماشي قديمة بزاف باش غادي يكونوا فيها الاصلاحات بزاف. بالنسبة لبنتي الكبيرة كنحط لها 700 درهم في الشهر. كما راكم عارفين les vaccins، الا احتاجت شي حاجة، بغات شي حاجة، مهم 700 درهم كنحطوها لبنتنا الكبيرة و1000 درهم للصغيره. كما قلت لكم اغلبية هاد الفلوس البنات غير على قبال les vaccins الجلبه، لحقاش حنا يعني كنديروا لهم الجلبه في ال privé ماشي في الدولة. ال total ديال هادشي هو 2500 درهم وكتبقى 1350 درهم. فحنا البنات كنحطوها، انا كتبت sortie، يعني الا كنا خرجنا بغينا ناكلو في شي بلاصة على قبل المازوت، وغالبا المازوت البنات حنا كنديرو غير في ال week-end. يعني انا خدامه من الدار، الزوج ديالي عنده ال transport ديال الخدمة كيمشي فيه وكيجي فيه، donc قليل الطوموبيل، اغلبية كنهزوها غير في ال week-end voilà. وعاوتاني يعني الا البنات احتاجينا شي حاجة، ما شي حاجة خصاتني اولا خصات الزوج ديالي، فكناخدوها من هاد الفلوس هادو اولا من الطوارئ. donc الا خصاتنا شي حاجة مثلا حمام، كوافور، شي حاجة، فهي كتبقى من هاد الفلوس هادو اولا من هادو. voilà البنات، كان هذا هو ال partage ديالي معكم في هاد la vidéo. كما قلت لكم البنات، يعني انا عطيتكم مثال، تقدروا نتوما يعني ما تمشيوش عليه كامل 100%. يعني كاين اللي مثلا غادي يقدر يحط فلوس الدخول المدرسي، كاين اللي غادي يكون عنده مثلا يكون داير قرعه يحطهم، ماشي بالضرورة يعني غادي يكون كلشي غادي بنفس الطريقة ديالي. وكما قلت لكم قبيلة يعني هادشي ديال الدنيا فهو ارزاق، كل واحد فينا مكتب ليه ربي واحد الرزق خاصو يتماشى معاه ويحمد الله ويشكر عليه. بالنسبة للبنات اللي غادي يقولوا لي الصدقة اولا واش كتخرجوا صدقه. Bien sûr البنات، انا ما بغيتش ندخل في هاد le détail، ولكن ضروري كل شهر كنخرجوا واحد البركة صدقه. ما بغيت نقول لكم لا منين كناخذوها، لا من اين بلاصه، لا المبلغ ديالها، بما انها صدقه فما كاين لاش نهضروا عليها. وهادشي اللي كاين البنات، كنتمنى هاد la vidéo تنال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منها. ما تنساوش البنات تخليو ليا les likes ديالكم، تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. وإلا عجبتكم la vidéo، علاش لا تبارطاجيوها مع الناس اللي كتعرفوا اولا الناس اللي قراب ليكم. كنشكركم بزاف البنات على المتابعة ديالكم، وكنتمنى لكم نهار مبروك.